بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء وبنات طلاب الصف الثالث الإعدادي، النهارده بناخد درس جديد من دروس التاريخ، وهو ملامح الحكم العثماني في مصر. ملامح الحكم العثماني في مصر، هنلاحظ إن إحنا هنتكلم على الجوانب الاجتماعية والسياسية والاقتصادية والتجارة والزراعة والصناعة والأدب والفنون. بص عشان أريحك، كل حاجة تدهورت. خلاص، دي حطها قاعدة كده في دماغك. يبقى أنا لما أكلمك أقول لك ما النتائج المترتبة سياسيا، تقول لي تدهور الحياة السياسية، اجتماعيا تدهور الحياة الاجتماعية. خلاص، دي كده إجابة تحطها في دماغك قبل ما تكتب أي كلمة. احنا عرفنا إن مصر وقعت فريسة للدولة العثمانية، والدولة العثمانية احتلتها خلاص وبقت كده. الدولة العثمانية بقى بدأت تولي ناس على مصر. ناس على على مصر. الأول واحد كان أكبر راس في مصر، اللي هو كان اسمه الباشا. الباشا ده يعني ايه؟ قال لك الباشا اللي هو الوالش. بعد الوالي هتلاقي عندك مين؟ هتلاقي عندك الديوان. بعد الديوان هتلاقي عندك الحامية العثمانية. بعد الحامية العثمانية هتلاقي عندك الحكام المماليك. حكام المماليك، او حكام الاقاليم اللي هم المماليك. تمام. الوالي كان وظيفته ايه؟ كان وظيفة الوالي ان هو يجهز الجند، ان هو يجيب مع الضرايب، ان هو ينفذ اوامر السلطان العثماني. الوالي كان بيقعد في قلعة صلاح الدين، وكانت الوالي بيقعد سنة واحدة بس او 3 سنين، ما يزيدش عن كده. وكان الوالي عشان يقعد اكتر من سنة، سنتين او 3، لازم يدفع رشاوش. فبالتالي ما كانش بيهتم بأي شؤون في مصر، ما كانش يفحر لا ترع، ولا كان يهتم بزراعة ولا بصناعة ولا بتجارة. هو كل اللي همه ان هو يلم فلوس، لانه عارف ان هو في اخر السنة هيترفد. ويهمه اكتر ان هو يلم فلوس عشان يبعتها للسلطان العثماني، عشان يمكن يمدله سنة او سنتين. تمام قوي. تمام قوي الكلام ده. الوالي ما كانش يقدر ياخد اي رأي او اي قرار الا اما ياخد رأي مين؟ الديوان. الديوان ده كان بيتكون من مين؟ من ضباط الحامية العثمانية، والموظفين، والأعيان. وكان السلطان عامل نظام وحش جدا، اللي هو اللي هو الديوان يتجسس على الوالش ويراقب الوالش، وان الديوان لازم يوافق على كل قرار للوالش، يعني عاملين زي القط والفار. الحامية العثمانية تألفت من فرق عسكرية، والحامية العثمانية دي كانت عاملة زي الجيش أو الشرطة تقريبا كده اليومين دول. وكانت على قد على قد المحافظات والقاهرة، يبقى على قد القاهرة والمدن اللي حواليها. وكانت تقوم بحفظ الأمن والدفاع عن عن الولاية. ده كلام الناس العاقلين. بص يا سيدي، بعد كده هتلاقي عندك إدارة الأقاليم. مين بقى اللي هيبقى المحافظ بتاع الدقهلية والغربية والمنوفية وكده؟ قال لك هنسيب المماليك. طب ليه؟ لأن المماليك يقدروا يحفظوا التوازن بين الوالي ورؤساء الحامية لخبراتهم الطويلة في شؤون البلاد. يبقى أنا لو جيت الوقت وسألتك ليه سبت المماليك، تقول لي بسبب خبراتهم الطويلة في شؤون البلاد. وكان المماليك دولت في منهم حاجة اسمها السناجق أو الكشافة. ودولت كانوا زي كانوا زي يعني ضابط، واخد بالك، أو عميد. يعني ده رتبة من رتب الجيش. وكان عندنا بعض المماليك قدروا ان هم يوصلوا لمنصب شيخ البلد، زي محمد ابو الدهب وزي علي بيه الكبير. نيجي لاول حاجه، الحاله الاقتصاديه. الحاله الاقتصاديه تدهورت بعد اكتشاف طريق راس الرجاء الصالح، وبالتالي اصبح ان مصر هتفرض ضرائب كتير. تمام. تمام. طيب لما نيجي نتكلم عن الحاله الاقتصاديه، هنتكلم عن الزراعه والصناعه والتجاره. بالنسبة للزراعة، كانت الأرض كلها ملك للدولة العثمانية، وكانت الدولة العثمانية محدش يتسجر يبيع ولا يشتري ولا يورث أرض. كل الناس واخدة الأرض بحاجة اسمها نظام الانتفاع، يعني يزرع الأرض لكن ما يقدرش يبيعها ولا يستفيد بيها. كان فيه تلاعب في المكاييل والموازين، يعني ممكن أشتري 2 كيلو برتقان، أروح أبيعهم ألاقيهم كيلو ونص، أخسر فيهم. كان فيه تعسف وكان فيه ظلم في حاجة اسمها الملتزمين. والملتزم عشان اللي مش عارف، هو راجل من الأغنياء يتعهد بدفع الضرائب عن إقليم. يقول مثلا الدولة عاوزة 1,000,000 جنيه من دمياط، خد يا دولة ال1,000,000 جنيه اهو. وابدأ بقى هو يلم المليون ده من كل نفر. ده 10 جنيه، ده 20، ده 100، ده 200، يلم 3 4 مليون. يبقى هو دفعها جملة ولمها قطاعي أضعاف مضاعفة.
طيب الملتزم ده لما يجي الوقت عندنا البيت ويلاقي جاموسة هيسيبها؟ أكيد هياخدها. لما يلاقي معايا فلوس هيسيبها؟ أكيد هياخدها. يبقى أنا كان عندي نظام اسمه نظام الالتزام، وكان نظام قاسي جدا. تمام. تمام. أضف إلى ذلك عدم الاهتمام بحفر الترع ولا إقامة السدود. أضف إلى ذلك تدهور أحوال المجتمع الريفي وعدم الاهتمام بصحة الفلاح. فبدأت الزراعة إيه؟ تنتكس. يبقى أنا عندي من أهم أسباب انتكاس الزراعة نظام الانتفاع ونظام الالتزام. نيجي للصناعة. أدى التدهور الزراعي إن مفيش عندي حاجة أصنعها. أنا بصنع القصب، بصنع منه سكر، بصنع القطن، بصنع منه ملابس. طب أنا دلوقتي ما عادش عندي إيه؟ حاجة. يبقى أنا عندي التدهور الزراعي أدى لاضمحلال وانقراض العديد من أنواع الصناعات مثل صناعة بناء السفن والمنسوجات، كما اقتصرت الصناعة على بعض الحرف اليدوية البسيطة أوي. زي إيه؟ زي صناعة الغزل والنسيج والفخار والحصير ومواد البناء، وكانت جميعها رديئة. وكانت من الحاجات اللي ساعدت على تخلف المجتمع المصري إن سليم الأول لم كل الصناع الشاطرين وراحوا فين؟ راحوا الأستانة أو راحوا الدولة العثمانية. طب الوقت ما عادش فيه صناع شاطرين في مصر. أضف إلى ذلك إن ما عادش فيه واحد يروح يشتغل. يعني مثلا دلوقتي لو أنا عايز أتعلم أبلط أو أدهن أو أشتغل نجار، مفيش معلم أشتغل وياه. تمام. فده أدى إلى إيه؟ على الإضرار بالمجتمع المصري. بالنسبة للتجارة، التجارة طبعا زي ما احنا عارفين تجارة داخلية، ودي اللي داخل البلد. وأي تاجر في الدنيا محتاج إيه؟ محتاج طريق يمشي عليه، ومحتاج امن عشان محدش يشتري منه، ياخد منه مثلا المحصول اللي هو رايح يبيعه يسرقه، او ياخد منه الفلوس لما يجيب المحصول ويرجع. واخد بالك؟ ومحتاج طريق، ومحتاج وسيلة نقل ومواصلات. تدهورت الزراعة وتدهورت الصناعة، فما عادش في حاجة التاجر يتاجر فيها. وما عادش فيه امن، فممكن التاجر يسرق وهو رايح بالبضاعة بتاعته او وهو جاي بالفلوس. وما عادش فيه اهتمام بالطرق، فممكن يبقى انا دلوقتي قدامي بلد لو رحت هبيع فيها اكسب، بس مفيش طريق يودينيش. اضف الى ذلك البدو كانوا بيعملوا غارات متلاحقه، اللي احنا النهارده بنسميها ايه؟ بيثبتوا الناس. ماشي. تمام. يبقى كل ده ادى الى خلل وضمور وانتهاء التجاره الداخليه. يبقى التجاره الداخليه تدهورت، وعاش كثير من الناس في عزله وشبه اكتفاء ذاتي. كل واحد بيحاول يكفي نفسه من المنطقة اللي هو فيها، وأصلا محدش كان معاه فلوس يشتري حاجة، فانخفضت القدرة الشرائية لدى المجتمع المصري. نيجي للتجارة الخارجية. التجارة الخارجية ما عادش حد بيعدي من مصر نتيجة اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح. مش كده وبس، ده كمان في حاجة اسمها التجار الأجانب. التجار الأجانب دولت كان ليهم مميزات. يعني مثلا لو أنا بشتري من بره عربية بمليون بتاع ب10 آلاف، التاجر الأجنبي هيشتريها ب10 آلاف. أنا هدفع جمرك 5، بقت واقف عليها ب15 ألف. الراجل الأجنبي ده مش هيدفع جمرك، يبقى أنا هخسر، يعني هخسر. فبالتالي الامتيازات الأجنبية اللي الدولة العثمانية ادتها للدول الأوروبية قضت على مستقبل التجارة الخارجية. تمام. يبقى من أسباب فشل التجارة الخارجية الامتيازات اللي منحتها الدولة العثمانية للتجار الأجانب. نيجي للحالة الاجتماعية. كان المجتمع المصري بعد الحكم العثماني بينقسم إلى حكام ومحكومين. يبقى أنا عندي حكام وعندي محكومين. المحكومين ينقسموا إلى طبقة وسطى وطبقة دنيا. نيجي بقى ايه نشرحها بالتفصيل. بص يا سيدي، الحكام، الحكام دولت كانوا في ايديهم كل السلطات، وكانوا طبقة قليلة. وكانت الطبقة ديت طبقة ارستقراطية، يعني غنية، من الأتراك ومن المماليك. وكانت بتمثل مكان الصدارة في الإدارة وفي الجيش وفي شؤون الحكم. وكان اهتمامهم في جمع الثروة من حصيلة أملاكهم. وكانوا منشغلين بالسياسة وصراع السلطة فيما بينهم وبين بعض. يبقى دولت هيهتموا بالمجتمع ولا يهتموا بشؤون المجتمع؟ طبعا آخر حاجة يفكروا فيها ايه؟ المجتمع. طب الطبقة التانية بقى اللي هم المحكومين، الطبقة ديت كانت بتنقسم إلى طبقة وسطى، والطبقة ديت العلماء والمشايخ ورجال الدين وكبار التجار والحرفيين. وكان في طبقة دنيا، ودولت هم معظم الشعب من الفلاحين ومن صغار الحرفيين ومن عامة الناس.
وكانت الطبقات دولت بيعانوا من الفقر والظلم والمجاعات وتفشي الأوبئة والأمراض، خصوصا مع إيه؟ مع البطالة والتشرد والشعوذة والسحر والدجل والحاجات دي. يبقى المجتمع كان متخلف جدا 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 تحت حكم مين؟ العثمانيين. ده كلام الناس العاقلين. نيجي للحياة الفكرية والثقافية. مين بقى هيفكر بقى في الجو ده؟ ولا مين هيبقى عنده ثقافة؟ ولا مين هيروح يشتري كتاب أصلا؟ بلغ الجمود والتخلف مبلغه في أواخر القرن الثمنتاشر، واهتزت مكانة الأزهر العلمي، واقتصر التعليم في الأزهر. التعليم بقى مجرد على قد إيه؟ الأزهر وبس. وتدهورت التعليم في الازهر بقى على قد العلوم، ما عادش فيه لا علوم عقليه ولا رياضه ولا فقه، بقى يا دوبكش تحفظ قران واحاديث، فقه وتشريع. وتدهورت الحياه الادبيه، وانتشرت ظاهره الدجل والشعوذه والخرافات، وشاع الجهل بين الناس. ونتيجه ذلك اصبح المصريين في عزله، واخد بالك، بينهم وبين البلاد ايه؟ التانية. وان شاء الله الدرس الجاي اشوفكم مع حركة علي بيه الكبير، واتمنى يا رب تكونوا استفدتم. لو حد عنده سؤال او استفسار يسيبوه لي على صفحة مستر عماد حمدي خليل على الفيسبوك او على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.